اخوان كما العادة هاد ال vue اللي ناضيه كنبارطاجيها معكم. الموضوع كما كيقولوا ما نطولش عليكم، غادي نجيو لهنا. بزاف ديال الناس عندهم واحد المشكل في هاد الطوموبيلات هادو، هو انه ملي كيطلع، ها انا غادي نعمل المفتاح ديالي، غادي نعمل المفتاح ياك، بلاتي نديماريها ماشي مشكل. الطوموبيل ها هي ديمارات. شنو المشكل اللي كيكون عندهم؟ هو انه هنا كما كتشوفوا في هاد البانطايه هادي ها هي خدامه، يعني لو بغيتي تزيد الصوت نقص كذا، الراديو، البلوتوث كذا، المسائل كاملة. ولكن المشكلة الكبيرة اللي كيلقاوها هو كيفاش غادي يتحكموا في هاد كما كنقولوا هاد ال paramètres ديال الساعة. بزاف ديال الحاجات هنا يعني ما تقدرش بروغراميهم من لهنا. فاللي غادي نبارطاجي معاك هو ان هادي اللي كتشوفوا معايا، هاد التلفازه هادي، او كما كنقولوا هاد ال poste radio، ولا هاد كل واحد شنو كيقول لها، هادي ها ماين ال réglage ديالها مزيان. بزاف الناس غادي يسمعوا ال réglage ديالها من هنا، غادي يقول لك كيفاش. واسمع معايا مزيان، راني غنسكت باش تسمعوني مزيان وتسمعوا كما كيقولوا داكشي بالعقل وبال détail. واخا اول حاجة الا بغيت نبروغرامي هاد poste radio غادي نجي لهنا. اول حاجة غنجي لهاد البوطونيس هادو، هاد البوطونيس هادو اللي كتشوفوه هما اللي عندهم العلاقة مع هاد البانطايه الصغيرة اللي هنا مزيان. اذا هاد البانطايه الصغيرة الا شفتو معايا هنا كيقول لك هاد الرجل، الا شفتوها هنا، الا شفتو هادي ديال الضو، الا شفتو هنايا ال kilométrage، وهادي الساعة، هاد الساعة هي اللي كاينه هنا مزيان. غادي نرجعوا لهاد ال poste هذا، غنرجعوا لهاد البوطونيس هادو. اذا بغيت انا نريقل الساعة ديالي غادي نتكي واحد OK في الوسط، بلاتي انا غنبعد لكم باش تشوف. غنتكي واحد OK في الوسط، ها هي طلعت. غادي نطلع الفوق وغادي نفتش على اي حاجة بغيت، اي حاجة بغيت نريقلها هنا غادي نفتش عليها هنا. غنفتش على ها هي الساعة، غادي نتكي OK. الا لاحظتوا انا غنقرب لكم، ها هنا كتريقل الساعة ديالك كما بغيت. انا نزيد نقرب لكم، فهمتي؟ كانت مثلا غنعاودوها بلاتي من الاول. الا بغيتي ترد مثلا كانت 8 ولا كانت 9 ولا كانت 10 مثلا 11، اي حاجة كيف ما بغيتي كتريقلها من هنا. عاود كتكي OK، ها هي كنعاود نتكي OK. كنمشي للدقائق عاود نفس الشكل، كنطلع ونهبط الدقائق اللي بغيت، عاود كنتكي OK، والساعة ديالي كتريقل. بحال دابا ها هي شفتوها هنا، ها هي مريقله. شحال عندي؟ 8:25. اذا الساعة ديالي مزيانه. بالنسبة لهاد القضية هادي الا بغيتي مثلا ديال 12 ديال الليل ولا 12 ديال النهار كتبدلها، واي حاجة بغيت نريقلها نفس الشكل. هنا غادي نرد بحال دابا الا جيت السوق هادي مثلا speed، السرعة مثلا غنعمل هيدا، شوف هاي 200 كيلومتر ولا نقص، شوف ها اي حاجة كاينه هنا. انا غادي نطلعها عاود ل 200 مثلا، شوف هايدا عاود كنعمل OK، بلاتي نبعد، ها غنتكي OK، ها هي الامور مزيانه. واي حاجة بغيتها كاينه هنا، فهمتوا الاخوان؟ حيت بزاف ديال الناس غالطين كيجيب لهم الله بانه هادي يعني في ال réglage ديالها، كيجيب لهم الله ان هاد ال poste radio في ال réglage ديالها راه من لهنا. كيبقاو شنو كيعملوا؟ كيجي لهنا، انا غنقرب لكم مزيان، غنزيد نقرب لكم. كيجي لهنا الراديو كيبدا يخور، ولا كيجي مثلا هاد الميديا، اولا بزاف ديال الحاجات، ها كيبدا يتكي هنا يتكي هنا، ولكن ما نفع في والو. ها راه واخا تكي تفتش فين ما فتشتي، ها انا غنهبط، ها نتوما بلاتي نهبط بهذا، ها نتوما واخا تفتشت اللي فتشتي والو، بحال ما كتعمل والو. يعني غادي نجيو عاود لهنايا، ها نتوما نفس الشكل، حتى حاجة ما نافعة في هذا الشيء. هادو من غير الصوت اولا ال réglage مثلا ديال الموسيقى البيفان، بغيتي تريقل منها البيفان غتريقلهم من لهنا. بغيتي مثلا شي حاجة غير بحال هيدا اللي خاصين غير بالصوت. اما ال réglage يعني programmation ديال الطوموبيل، programmation ديال ال poste radio، فغتجي الضمان ديالك كيف ما كنقولوا، وضروري يكون مفتاح داير. غدور الساروت ديالك، ماشي ضروري démarrer، ولكن المهم غتستناها تشعل، غتكي واحد OK هنايا مثلا، هايدا ها هي خدمت صافي. موراها غتجي لهنا من هاد OK، ها هي. انا غادي نبعد الكاميرا باش يبان لكم داكشي مزيان صافي. وكتفتش على اي حاجة بغيتي، شي حاجة بغيتي تريقلها تما غادي تمشي وتفتش عليها. الساعة ها هي معروفة مثلا، اي حاجة speed كذا. ومازال ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم بزاف ديال الحاجات، بزاف ديال المعلومات من الناس اللي ما عارفينهمش. وبالنسبة للناس اللي كانوا تواصلوا معايا على هاد البولات اللي شاعلين، راه كنت شرحتهم لكم كاملين، وباقي ان شاء الله غنزيد نعاود نشرحهم لكم يعني بال détail، فهمتوا الاخوان؟ يعني مازال ان شاء الله بزاف ديال المعلومات اللي غتستافدوا منهم وبزاف الحاجات اللي غينفعوكم. كيف ما كنقول لكم دائما، انا الا ما فدتكم يعني بوالو فغادي تكون كما كنقولوا شي حاجة اللي في المصلحة ديالكم، يا اما فائدة لكم يا اما في المصلحة ديالكم. ما يمكنش غادي نجي ونجيب لكم شي حاجة اللي ما غتستافدوا منها، ما غتستنفعوا منها. وكيبقى كما كنقولوا كل واحد والراي ديالو، كيبقى كل واحد والخبرة ديالو. وكيف ما قلنا داكشي اللي شوية تعلمناه وعلموه لنا الناس، حتى هنا حتى حنا ما كنساوش داك الخير وكنعلموه حتى حنا للناس. والله يرحم كما كنقولوا اللي علمنا، راه ما كنكروش الخير للناس. اي واحد جا ورانا واخا كما كنقولوا كيفاش نعطيو الضوء. حتى الاخوان الله يرحم اللي علمنا، وحتى حنا كيف ما وصلنا داك الشيء راه حتى حنا كنوصلوه للناس، كنحاولوا ما امكن ما نبخلوش عليهم. هذا ما كان الاخوان، ان شاء الله المعلومة اليوم كانت هي هذه، والمعلومه اللي ما جاية ان شاء الله غنحاول ما امكن partager معكم شي حاجات اللي مهمين بزاف وشي حاجات اللي غادي ينفعوكم في السياقه ديالكم. او الا وصلتي حتى لهنا ما تنساش تخلي معاك ال max ديال les likes باش يوصل الفيديو لبزاف ديال الناس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.